وفقا لتقارير صادرة عن موقع ميليتاري أفريكا المتخصص في الشؤون العسكرية الإفريقية، تحتل مصر المرتبة الأولى في إفريقيا من حيث عدد المسيرات بامتلاكها 267 طائرة، يليها المغرب ثانيا ب 233 طائرة، ثم نيجيريا ب 177 طائرة، وأثيوبيا ب 125. ولكن المغرب بعد تشجيعه لشركاته الناشئة في المجال العسكري أصبح لديه عدة شركات متقدمة. فمؤخرا أعلنت شركة ايرودرايف المغربية خططها لتصنيع 1000 طائرة سنويا، وهذا ما سيجعل المملكة المغربية ليس فقط تحتل المرتبة الأولى إفريقيا من حيث عدد الطائرات المسيرة، بل ستبتعد بسنوات ضوئية عن أقرب منافسيها الإقليمي. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. تشهد المملكة المغربية مؤخرا ثورة تصنيعية لم تشهدها من قبل، خاصة بعد تشجيع الحكومة وإعفاء الشركات المصنعة التي تعمل في المجال العسكري من الضرائب وتخصيص منطقتين صناعيتين جديدتين لهذا الغرض، ما أدى إلى ظهور عدة شركات عسكرية مغربية محلية مثل ايرودرايف التي أعلنت عن مخططها لإنتاج 1000 طائرة مسيرة سنويا، إضافة إلى شركة تكنولوجيا أنظمة الدفاع البالستية المغربية الجديدة وغيرها من الشركات الصاعدة التي سأذكرها لكم. وبناء عليه، ما هي أهم المسيرات التي أصبح المغرب يصنعها مؤخرا؟ وما هي مواصفاتها؟ وكيف تمكن المغاربة من نقل تكنولوجيا التصنيع للدرونات بهذه السرعة؟ وهل بالفعل أصبحت مقارنة المغرب مع الدول الإفريقية أو حتى العربية غير جائزة، لأن المملكة انضمت مؤخرا إلى نادي كبار مصنعي المسيرات؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا. ففي تطور نوعي للصناعات العسكرية المغربية، أعلنت الشركة المغربية لتكنولوجيات أنظمة الدفاع البالستية Ballistic Defense System Technology المتخصصة في صناعة المسيرات عن نجاح تطوير مسيرة انتحارية من نوع كاميكازي شبيهة لمسيرة شاهد 136 الإيرانية، يمكنها ضرب أهداف تبعد بمسافة 1500 كيلومتر. وهذه المسيرة الانتحارية تحمل اسم B2، وهي مزودة برأس حرب متفجر يزن 40 كيلوغرام، وسيتم تزويدها بنظام توجيه محلي الصنع. كما أن هذه الطائرة يمكنها التحليق عبر مسارات محددة بدقة قبل الانقضاض على الأهداف المحددة. يذكر أن شاهد 236 الإيرانية لديها مدى 2000 كيلومتر ورأس حرب زنة 54 كيلوغرام. إضافة إلى ما سبق ذكره، فالطائرة الانتحارية المغربية الجديدة لديها القدرة على تدمير رادارات العدو وأنظمة الدفاع الجوي والأهداف المدرعة الثقيلة والخفيفة سواء الثابتة أو المتحركة. وللأمانة يعد هذا تطورا كبيرا في الصناعة العسكرية المغربية، ويعكس توجها نحو تعزيز القدرات الدفاعية والهجومية، كما أن تطوير طائرة مسيرة انتحارية من فئة كاميكازي بمدى يصل إلى 1500 كيلومتر ورأس حرب يزن 40 كيلوغرام يعطي المغرب إمكانية الوصول إلى أهداف بعيدة واستراتيجية، خاصة داخل أعماق الدول المجاورة. هذه المسيرة قد تكون أداة فعالة في العمليات العسكرية، حيث تمنح القدرة على استهداف مواقع بدقة عالية دون تعريض القوات المغربية لمخاطر مباشرة.
كما أن التوجه نحو تصنيع هذا النوع من الطائرات بدون طيار يعزز من استقلالية المغرب في مجال الدفاع ويجعله لاعباً أقوى على المستوى الإقليمي، كما يظهر مدى التقدم التكنولوجي الذي وصلت إليه الصناعات العسكرية المغربية. الطائرة الانتحارية بدون طيار، أو ما يعرف بطائرات الكاميكازي أو الطائرات الهجومية ذات الاستخدام الواحد، تلعب دوراً مهماً ومتزايداً في العمليات العسكرية الحديثة. كما نجحت شركة صقر إكسترا المغربية في تطوير مسيرة انتحارية بعيدة المدى محلية الصنع 100% بمدى يصل إلى 500 كيلومتر، وتم تسمية هذه الطائرة المسيرة الانتحارية بصقر الصحراء، حيث قامت الشركة بعرض المسيرة الانتحارية في معرض مراكش الدولي للطيران في 2024. ومن أبرز خصائصها أن مداها يبلغ 500 كيلومتر وقادرة على حمل رأس حربي بوزن 20 كيلوغرام، ويمكن أن تبلغ سرعتها 180 كيلومتر بالساعة، وقادرة على الارتفاع فوق سطح الأرض بحوالي 200 متر. أما مدى الطيران فيها فيبلغ 5 ساعات، وهي مجهزة بعدة تقنيات حديثة أبرزها أجهزة التوجيه عن بعد وجهاز الGPS لتحديد المواقع وكاميرا عالية الدقة. وفق مصادر مطلعة، لاقى مشروع الشركة المغربية دعما حكوميا في البدء للإنتاج مع تطوير نسخ أبعد من حيث المدى. وهذا التنافس بين الشركات المغربية داخليا سيجعل منها شركة قوية في المستقبل قادرة على المنافسة في الأسواق العالمية. وللعلم تم صنع المسيرة المغربية صقر الصحراء بالكامل في المغرب وبأجزاء مصنعة محليا، إلا المحرك فهو بالشراكة مع شريك أجنبي. كما تمتلك الشركة درونات كود كوبتر، أحدها مسلح ببنادق تطلق عن بعد. وللعلم المسيرة الانتحارية المغربية الصنع أي صقر الصحراء يبلغ عرضها 2 متر وطولها 2.5 متر، أما السرعة القصوى لها فتبلغ 180 كيلومترا في الساعة. ويبدو أن شركة إكسترا قد اتخذت مسارا جديدا في مجال الطيران بدون طيار بعد أن حصلت على تمويل من صندوق دعم الابتكار العام الماضي. فبعد أن كانت تركز في البداية على التطبيقات المدنية مثل الزراعة ورش المبيدات والمراقبة، توسعت مؤخرا في مجال البحث والتطوير لتطوير طائرات مسيرة لأغراض دفاعية. ومن أبرز المشاريع التي أطلقتها شركة إكسار في هذا السياق هو مشروع صقر الصحراء، والذي لفت الأنظار عند عرضه في معرض الطيران الدولي بمراكش 2024. هذا المشروع يسلط الضوء على توجهات جديدة للشركة نحو تصنيع مسيرات ذات إمكانيات دفاعية قد تكون مناسبة لظروف الصحراء وتحدياتها البيئية والجغرافية. في هذا السياق تعتزم شركة ايرودرايف انجينيرينج سيرفيس، وهي شركة كذلك مغربية متخصصة في تكنولوجيا الطائرات بدون طيار، طرح طائرة الدرون المسماة أطلس إستار في السوق في أسرع وقت ممكن. وكشف موقع مغرب انتليجنس أن شركة ايرودرايف انجينيرينج سيرفيس وقعت اتفاقية تمويل مع صندوق دعم الابتكار هي الأخرى لتسريع البحث والتطوير وطرح أطلس إستار في السوق في أسرع وقت ممكن، وذلك بعد نجاح أول اختبار لها. ونقل المصدر ذاته عن سفيان عماكي مؤسس شركة ايرودرايف إعلانه عن قدرة إنتاجية مستقبلية تبلغ 1000 طائرة بدون طيار سنويا للسوق المغربية والإفريقية. وكانت شركة ايرودرايف انجينيرينج سيرفيس وهي شركة مغربية متخصصة في تكنولوجيا الطائرات بدون طيار قد أعلنت عن نجاح أول رحلة لأول طائرة درون عسكرية مغربية الصنع 100%. وقالت الشركة ذاتها في منشور لها عبر موقع لينكد إن أن صنع طائرة الدرون المسماة أطلس إستار الذي تطلب اختبارات صارمة دامت لشهور يمثل إنجازاً مهماً في رحلة تطوير نظام جوي
غير مأهول، متطور ومصمم لعمليات المراقبة العسكرية وجمع المعلومات الاستخبارية. وأشارت الشركة إلى أن هذا الاختبار الناجح يتماشى مع توجه المغرب لتقليص اعتماده على واردات الأسلحة الأجنبية وبناء قاعدة صناعية عسكرية مكتفية ذاتيا، كما يتماشى مع استراتيجية أوسع نطاقا للملك محمد السادس لتعزيز إنشاء صناعة عسكرية محلية. وتعتبر شركة ايرو درايف انرجي سيستم واحدة من الشركات الناشئة التي تسعى للتموقع وإثبات نفسها في مجال تطوير وتصنيع الطائرات بدون طيار في المملكة وفي إفريقيا بأسرها. وتقدم الشركة تكنولوجيا وحلول مبتكرة في مجال مهام الاستطلاع والاستعلام ECR، والتي تعد حجر الزاوية في العمليات العسكرية والأمنية وكذلك المدنية. تجدر الإشارة أن معرض مراكش للطيران مؤخرا تم فيه عرض عدة نماذج لطائرات مسيرة، منهم طائرة مغربية قيل عنها أنها طائرة مسيرة شبحية، وتم التعتيم عن أي معلومات حولها لأنها تمثل نقلة نوعية في الصناعات الجوية المغربية المتعلقة بالمسيرات، والتي يتمثل دورها الأساسي في تنفيذ هجمات دقيقة ضد الأهداف المعادية بتكلفة أقل وخطورة أقل على حياة الأفراد، حيث تتميز الطائرة الانتحارية بدون طيار بقدرتها على ضرب أهداف محددة بدقة عالية، ويمكن برمجتها للوصول إلى هدف معين والانفجار عند الاصطدام به أو إطلاق صواريخ عليه، مما يقلل من الأضرار الجانبية ويزيد من فعالية العمليات العسكرية. وبالمقارنة مع الطائرات الحربية التقليدية والصواريخ الموجهة، تعتبر الطائرات الانتحارية بدون طيار أقل تكلفة، وهذا يسمح للجيوش باستخدامها بكثافة، خاصة في عملية الاستهداف المتعددة أو الهجمات المتكررة. وبفضل حجمها الصغير وتصميمها تستطيع هذه الطائرات التحليق على ارتفاعات منخفضة والمناورة بين العوائق، مما يساعدها على تجاوز أنظمة الدفاع الجوي والوصول إلى أهدافها دون الكشف المبكر. كما أن استخدام الطائرات الانتحارية بدون طيار يقلل من الحاجة إلى إرسال الجنود أو الطيارين إلى مناطق الخطر، مما يقلل من المخاطر البشرية في العمليات العسكرية الخطيرة، بالإضافة إلى القدرة على الاستهداف طويل المدى للطائرات الانتحارية الحديثة، حيث يمتد مدى طيرانها إلى مئات أو آلاف الكيلومترات، ما يمنحها القدرة على الوصول إلى أهداف بعيدة دون الحاجة إلى قواعد قريبة أو وسائل نقل إضافية. والطائرات الانتحارية بدون طيار تستخدم أحيانا لخلق حالة من القلق لدى الأعداء، حيث يمكن استخدامها لتنفيذ هجمات متكررة ومفاجئة، مما يؤثر على معنويات القوات المستهدفة. وتعتبر هذه الطائرات من الأدوات الفعالة في الحروب الحديثة، خصوصا في النزاعات ذات الطبيعة غير المتكافئة، حيث يمكن استخدامها بكفاءة ضد أهداف مختلفة، سواء كانت مواقع عسكرية أو بنى تحتية استراتيجية. وللأمانة يوجد العديد من الخبراء من يؤكدون أن بلوغ ميزانية الدفاع الجزائرية لسنة 2025 حوالي 25 مليار دولار دليل على التخوف الجزائري من تعاظم القدرات الصاروخية والمسيرات المغربية الجديدة التي يتم تصنيعها في المملكة، بينما المملكة تقول أن تطويرها لمنظومتها التصنيعية العسكرية أمر ضروري لضمان الأمن القومي للبلاد. والمغرب طور مسيراته محليا بهدف مراقبة حدوده واصطياد الهجمات التي تقودها جبهة البوليزاريو في المقام الأول في منطقة الصحراء، وأن المسيرات سلاح لا يوجه ضد الدول بل ضد المخربين والمهربين والجماعات الإرهابية في المقام الأول. صحيح أن حروب اليوم مثل الحرب الروسية الأوكرانية شهدت استخداما واسعا للمسيرات، ولكن المسيرات المغربية الحالية ليست من ضمن المسيرات الحديثة التي تعتبر ضمن الجيل الخامس، والتي تتميز بأنها قادرة على التخفي عن الرادارات، قادرة على حمل صواريخ باليستية،
وهذا حسب المعطيات المتوفرة لدينا والمعلنة من السلطات المغربية نفسها بشكل رسمي. وأنا شخصيا لا أستغرب أن يكون للمغرب برنامج متكامل لتصنيع هذا النوع من المسيرات، وهذا من حقه. وكجزء من استراتيجيته لتحديث وتعزيز قواته المسلحة، يستعد المغرب لاستقبال طائرات تركية مقاتلة بدون طيار مجهزة بإلكترونيات متطورة لتسمح له بمواجهة التحديات الأمنية والإقليمية بشكل أكثر فعالية، حسب وسائل إعلام مغربية التي أكدت أن المملكة ستتسلم طائرات من طراز بيرقدار أكنجي خلال فبراير من عام 2025 لتنضم إلى حوالي 19 طائرة بدون طيار من طراز بيرقدار TB2 كانت قد تسلمتها قبل 3 سنوات. ويبلغ طول الطائرة 12 متر ووزنها نحو 4 أطنان، فيما تصل حمولتها إلى 1500 جرام، وهي مزودة بتقنية الذكاء الاصطناعي المزدوج، ما سيسهل على المغرب مهمة مراقبة الحدود وحمايتها. وتعد بيرقدار طائرة من أفضل الطائرات المسيرة في العالم، وذلك نظرا لكتلتها الهوائية وتصميمها ومتانة طيرانها وأدائها في الجو، وذلك وفق ما تؤكده تقارير مختصة. وفقا للشركة المنتجة، يمكن للطائرة أكنجي أن تضرب أهدافا على الأرض وفي الجو، ويمكنها أيضا التحليق على ارتفاعات أعلى والبقاء في الجو لفترات أطول من أسطول الطائرات بدون طيار الحالي الموجود في تركيا. كما أن هذه الطائرات قادرة على تحميل ما يسمى بالصواريخ الموجهة ميم AS، وهي صواريخ جد متطورة، ثم كذلك لها القدرة على ما يسمى بالمرونة العملياتية، حيث لها قدرة على التحليق لفترة طويلة تصل إلى 27 ساعة، ثم كذلك التحليق عاليا حوالي 22500 قدم، وقادرة أن تغطي مساحات واسعة. بل أن هذه الطائرة بدون طيار تمنح القادة العسكريين المغاربة مرونة أكبر في التخطيط وتنفيذ العمليات العسكرية فيما يخص التكامل ما بين الأسلحة. عندما نتكلم عن هذه الطائرة فإنها تستجيب كذلك لدفتر تحميلات وضعته القوات المسلحة الملكية المغربية في إطار خلق ما يسمى بالفعل العملياتي للقوات المسلحة الملكية، حيث يمكن أن تسهل هذه الطائرة التنسيق بين مختلف فروع القوات الجوية. كما لا يخفى عن المراقبين للشأن المغربي أن المغرب يسير بخطوات متسارعة نحو تعزيز قدرته الدفاعية، ليس فقط من خلال تنويع شركائه العسكريين والانفتاح على مختلف مصنعي الأسلحة العالميين، وإنما أيضا من خلال سعيه إلى توطين صناعة الدفاع مثل ما رأينا، وهذا كان بسبب توفير الأطر القانونية اللازمة لذلك، كالقانون رقم 1020 المتعلق بعتاد وتجهيزات الدفاع، ثم المرسوم رقم 22/966 القاضي بتحديد قائمة الأنشطة المزاولة من طرف الشركات المصنعة للاستفادة من الإعفاءات المؤقتة من الضريبة المنصوص عليها في المادة 6 من المدونة العامة للضرائب. ويهدف هذا المرسوم الذي قدمه الوزير المنتدب لدى رئاسة الحكومة المكلف بإدارة الدفاع الوطني نيابة عن الوزير المنتدب لدى وزير الاقتصاد والمالية المكلف بالميزانية إلى تمتيع صناعة عتاد وتجهيزات الدفاع والأمن والأسلحة والذخيرة بالإعفاء المؤقت من الضريبة على الشركات المنصوص عليها في المادة 6 من المدونة العامة للضرائب، وذلك بإدراجها ضمن لائحة الأنشطة المزاولة من طرف الشركات الصناعية المستفيدة من هذا الامتياز الجبائي. ويشكل إخراج هذا المرسوم جزءاً من رؤية استراتيجية تهدف من خلالها المملكة إلى تحقيق استقلاليتها وسيادتها الدفاعية من خلال جذب رؤوس الأموال الأجنبية للاستثمار في قطاع التصنيع الحربي، مستفيدة في مساعيها لتحقيق هذا الطموح من شبكة علاقات التعاون العسكري التي كونتها مع مجموعة من الشركات والدول الرائدة في صناعة الدفاع في العالم، على غرار الولايات المتحدة، البرازيل، إسرائيل، فرنسا، الصين، تركيا وغيرها.
ثم كذلك تجدر الإشارة أن دولة مثل رومانيا التي وقع رئيسها كلاوس يوهانس الأربعاء الماضي مرسوما بإصدار قانون التصديق على الاتفاقية المبرمة مع المغرب في فبراير الماضي يعتبر بصمة مهمة في مجال الصناعة للمغرب المتعلقة بالتعاون العسكري والتقني بين البلدان. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.